السلام عليكم الخوت. عندنا اول hit فهاد ال lab هادي using application functionality to exploit insecure deserialization. دابا ال plan هو انك خاصك تسوبريمي هاد ال file هذا في كارلوس. هنا عاطيك تدخل فاينل بيتر وعاطيك غريك روزبوت. الا ما صدقاتش لك فاينل بيتر ها هو كاين account ثاني، فهمتي ال plan؟ So غادي ندخلو بواينر بيتر login. هنا ممكن ملي درنا post login ها هو زعما فهمتي، ماشي ضروري نجيبوه من ال browser. هذا هو ال cookie ديالنا. ال cookie ديالنا نمشيو نشرحوه، فهمتي، ال URL decoder و base 64. ملي شرحناه لقينا واحد الحاجة مهمة اللي هو واحد الملف، شتي ولا ما شتيش؟ واحد الملف هنا users وينر افاتار، ياك؟ دابا مثلا مشينا هنا مثلا في disque dur، فهمتي، فين file system غادي نمشيو فين؟ غادي ندخلو ل home، ماشي ندخلو ل home، عطينا ال user ديالنا اللي هو كالي. لذلك نجيو هنا ندخلو ل home. هاد الشريطه دابا اللي درت راه حمقاتني انايا، شحال خسرت لي ال lab من مرة. المهم دابا تعلمت الخطا ديالي. هاد ال home ونديرو كارلوس هو ال user وال file شو سميتو؟ قلنا file سميتو moral.txt. حنا خصنا نسيبريموه، صافي غادي نسيبريموه. عرفتي علاش؟ دابا هادي كاينه في avatar link، وضروري يا اخي الا كان شي افاتار غادي تسيبريمي مع ال account كان ما كاينش، يعني هو ما غاديش يسيبريمي الافاتار، غادي يسيبريمي ال file. هنا نحسبو شحال كاين caractère، لقينا 23، ياك؟ 23، 23 caractère، home كارلوس moral.txt. هنا هاي انكوديا، فهمتي، انكوديا موجوده. نمشيو غير copy ونمشيو لهنا نديو نحطوها هنايا مثلا inspecter. ما انستاليو شي extension ولا شي حاجة بلاش، نديرو storage، نمشيو لهنا نحطوها ونرولوديو. ملي غنرولوديو خص ما شوف راه مولف كتخرج error ولا كاين شي حاجة غلطه، كاين error لا والو. غندير delete account نيشان. هنا خاص ال lab تكون.